السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نحاول نخدموا على الجهوي الخاص بالشعبة الأدبية، مادة الرياضيات، المستوى الأولى بكالوريا. فناخذ مثال ديال جهة مراكش أسفي، وغادي نخدموا على الدورة العادية لسنة 2017 الخاص بالمرشحين المتمدرسين. إذا غادي نحاول نبداو في التمرين الأول. إذا التمرين الأول هنا كان سؤال واضح. إذا طلبوا في هذا التمرين أن عطونا مقاولة اللي في هذه المقاولة تخدم 600 مرة و100 رجل. ألوغ شنو هو السؤال؟ كان بسيط: ما هي النسبة المئوية للنساء العاملات في هذه المقاولة؟ إذا هنا الجواب غادي يكون على الشكل التالي. إذا باش نلقاو النسبة المئوية ديال النساء العاملات بطبيعة الحال، فبالضروري أننا خصنا نكونوا عارفين مبدئيا مجموعة ديال المعطيات. أولهم هو شحال من شخص يعمل في هذه المقاولة. إذا شحال من شخص خدام في المقاولة؟ كاين 600 امرأة و100 رجل. إذا عدد الأشخاص اللي خدامين في المقاولة هو 800. حنا شحال بغينا نشوفوا شحال نسبة النساء باش تفهموا ما معنى النسبة المئوية. يعني إلا خدينا هاد 800 واحد اللي خدامين في هذه المقاولة وستينا منهم 100، شحال غنلقاو فيهم من امرأة وشحال غنلقاو فيهم من راجل؟ إلا قسيناهم بطريقة بطبيعة الحال هي متناسبة. يعني إلا قسمناهم بالتساوي، وقسمناهم على مجموعات اللي فيهم 100، إذا شحال غنلقاو في كل مجموعة فيها 100 من امرأة؟ هذا هو ما يسمى بالنسبة المئوية. إذا الطريقة الرياضية باش نجاوبوا على بحال هذه الأمثلة تكون بسيطة. يعني إذا ناخذوا ذاك الفئة اللي حنا بغيناها اللي هي في هذه الحالة النساء، غادي نحاولوا أننا نقسموا القيمة اللي غتكون عندنا. يعني عدد النساء اللي هو عندنا في هذا المثال شحال؟ 600. بغا يتقسم على اش؟ على العدد الإجمالي اللي هو 800، وغيتم الضرب ديالو فاش في 100. هذا من جهة أخرى. وهكا غادي يعطينا في هذا المثال إلا درنا عملية حسابية، هي 600 مقسم على 800 في 100 غتعطينا شحال؟ 75. هنا بطبيعة الحال إلا درنا هاد العملية دونك غتساوي اش؟ 75. وبطبيعة الحال هنا ما نساوش الرمز 100، وحتى هنا بطبيعة الحال الرمز ديال النسبة المئوية. وهكا تنكونوا جاوبنا على السؤال الأول. ممتاز. الوغ السؤال الثاني دائما في التمرين الأول كان حول استعمال دلتا أو ما يسمى بالمميز. هنا عطاوني معادلة من الدرجة الثانية، اللي خصنا نعرفو بأنه يا إما المعادلات من الدرجة الثانية يمكن يكون عندهم ثلاثة ديال الاحتمالات، ثلاثة ديال الحلول الممكنة. حاجة أخرى كيفاش يتكتبوا هذه المعادلات من الدرجة الثانية. فنحاول نعطيكم مثال ديال هذه المعادلات. هنا إلا جينا دائما لي زيكواسيون، فالمعادلات من الدرجة الثانية عندهم شكل معروف اللي هو كما نقولوا ا اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي. يعني ممكن انني نحاول نستعمل هنا ليكريتور مانuscrite. دونك ا اكس اس 2. اذا هنا نقدر انني نحاول انني نصحح هذا المعطى. دونك هذا فقط انا نحاول نعطي دي زوتي اللي هما كاينين في الوورد اللي يقدر ينفعونا. بحال هنا مثلا غنكتب ا اكس اس 2. يعني كاينين بزاف لي زوتي، رغم ان بحال هذه الحاله الناس اللي عندهم انا علاش ما عطيهاش نتائج ايجابيه بهذه الطريقه، لانه ما خدامش بان ستيلو سبيسيفيك. الوغ الناس اللي غيكون عندهم هذا الستيلو فالنتائج تتكون بطبيعه الحال ممتازه ويمكن تخدموا بها بشكل احسن. هنا مثلا غناخذ بي اكس. فوالا دونك هو تعطينا الاقتراحات اللي بغينا. هنا زائد سي. اذا في اخر المطاف غادي ناخذ زائد سي من جديد. اذا حنا خدينا معادله، اذا هنا غنديروا لها انسرت. اذا هذا الشكل هذا تيتسمى حدودية من الدرجة الثانية. إلا زدنا لها تساوي صفر كتولي بطبيعة الحال سميتها معادلة. إذا المعادلة من الدرجة الثانية هي اللي تكتب على هذا الشكل، بحيث أنه
تيكون يخالف الصفر، في حين إلا كان تساوي الصفر تولي معادلة مناش من الدرجة الأولى. إذا إلا جينا في هذا المعطى، الوغ اش اللي مطلوب منا؟ الهدف هو حل هذه المعادلة اللي هي إكس أس 2 زائد 5 إكس ناقص 6. إذا هنا بحال أن ديالنا في هذه الحالة هو اش؟ هو واحد. إذا بحال عوضنا باش بواحد، و بي في هذه الحالة هو شحال؟ هو 5. والسي ردو معايا البال أنها تعوضات ماشي بستة بل بناقص 6، لأن زائد تعوضات بناقص و6 تحيدات في هذا الشكل. إذا هنا غادي نحاولو نقولو لهم لنحل المعادلة التالية. إذا ملي تعطونا معادلات بحال هذا الشكل، شنو هي أول حاجة غادي نحاولو نفكرو فيها؟ إذا مميز هو أول مرحلة تيخص أي واحد بيمشي لحل المعادلة أنه يفكر فيه، دونك أنه يعرف كيفاش يحسب المميز. إذا غنعاود نخدم بلي صابون بالماتيماتيك، وغادي نمشي هنا من جديد لي زيكواسيون، وغادي نحاولو نخدمو على انسيغي اون نوفيل ايكواسيون. وهنا بطبيعة الحال غناخدو لوبيراتور اللي تيهمنا اللي هو لوبيراتور ديال دلتا أو الرمز ديال دلتا اللي عندنا هنا، وغنقول ليه يساوي. وبطبيعة الحال هنا غادي نحاولو نكتبو بي أس 2. هنا غنحاولو نكتبو بي أس 2 ناقص 4 سي. ممتاز. اذا ملي غنحسبوا هاد الدلتا اش يعني لينا؟ هو غنعاود ناخد نفس القيم، دونك كونترول سي. دونك غادي نجيو نكتبوا هنا في الاول لدينا واحد، هنا غادي يكون واحد المشكل صغير، نحاول ناخدو من هاد النقطة. دونك لدينا كاينه صعوبة في الكتابة، خصنا شوية دونك لدينا بالعربية وغتكتب في الدوني بجوج. دونك لدينا دلتا تساوي بي أس 2 ناقص 4 أسي. حداها غادي نزيدو إذا هنا مادامت عندنا دلتا، إذا هنا غنحاولو ناخدو هاد العملية كلها، نديرو كونترول سي. هنا غنكتبو أي مباشرة دلتا اش تتساوي. دونك بي غنعوضوها باش بالقيمة ديالها اللي هي 5 ناقص 4 فاش مضروبة في واحد مضروبة في سي اللي هي في هاد الحالة غنكتبوها بين قوسين، نجيو هنا ونستعملو القوسين في ناقص 6. إذا ندوزو للعملية الحسابية. دونك سي هنا خصنا نحيدوها، دونك عوضنا كل قيمة بالأعداد ديالها. إذا هنا دابا ملي غادي نكملو وندير هنا من جديد ومن مباشرة، اش غيعني لنا هذا؟ غي أن دلتا اش غتساوي هنا 5 أس 2 هي شحال؟ هي 25. وهنا ردو معايا البال ناقص 4 في 1 غتبقى ناقص 4، وناقص غتعاود تضرب في ناقص غتولي زائد، يعني ناقص 4 في ناقص 6 هي زائد 24. إذا 24 إلا زدت لها 25 فهذا غيعني بأن القيمة ديال دلتا دابا غتولي شحال؟ هي 49. إذا هنا وبالتالي مباشرة اش يولي عندنا؟ وبالتالي مباشرة تنستنتجو بأن دلتا إلا جينا شفنا القيمة ديالها 49، إذا هذا تيعني بأن دلتا أكبر من أو يساوي صفر. إذا وهكا حنا خدينا القيمة ديال دلتا. دونك يمكننا نحيدو هنا مختلف العمليات اللي فيهم صفر. إذا متى تكون دلتا أكبر من أو يساوي صفر؟ إذا تنجي تنقول ليه إذا المعادلة تقبل حلين، هما إذا المعادلة تقبل حلين وهما. إذا هنا من جديد غنعاود نخدم بلي سامبل. دونك أوغوزمون بالنسبة لهاد الحل كاين مبدئيا هو هذا.
و إذا هنا من جديد و نعود ناخد نفس الرمز إذا هنا هكا خدينا الحل اللي حنا باغينو. إذا ناقص بي هنا غادي نلقاو هنا كاينه زائد أو ناقص، فحنا غنقولو ليه ناقص جذر دلتا، وهنا يمكن لي نسمي إكس واحد أولا نبدلوها بأو. إذا ناقص بي ناقص جذر هنا بي أس ناقص 4 أسي هي نيت دلتا. إذا أنا هنا غادي نعوض هاد التعبير كلو باش بدلتا فوالا، وفي نفس الوقت حتى هنا كذلك من جديد هاد التعبير كلو غادي تعوض باش بدلتا، وهنا غادي يعطينا إذا جينا شفنا هاد التعبير غيعطينا هنا دلتا، وهنا غيعطينا زائد اش دونك ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج أ، أو ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 أ. إذا هادو هما جوج ديال الحلول اللي ممكنين. إذا هنا غيبقى لي فقط أنني نعوض، دونك غندير هنا كونترول سي، غنرجع غندير كونترول في، هنا غنعوض بالقيم. ألوغ بي لا رجعنا لها قلنا هي شحال هي 5، إذا هنا غيولي عندي ناقص 5، ودلتا حسبناها قبيله لقيناها شحال 49، وهنا أ اللي هي 1، دونك هنا غنقسم على جوج. ونفس المسألة هنايا غادي يولي عندي ناقص 5، وهنا زائد اش جذر 49، وهنا غنقسم على جوج. جذر 49 بطبيعة الحال ما نساوش بأن عندنا الحق استعمال الآلة الحاسبة. جذر 49 باينة بأنها هي 7، ولكن بنحاول أنه راه بإمكانك تستعمل الآلة الحاسبة إلا تلقاو بعض الطلبة مشكل في الحساب. إذا هذه ماشي معلومة مهمة بزاف، ولكن تلقاو بعض المرات بزاف الطلبة تيمشيو يبداو يديرو دي كالكول هما كاينين في الكالكولاتريس. إذا هنا غادي نكون بقات لي ليطاب الأخيرة. إذا في آخر المطاف إذا هما شنو هما هاد الحلول؟ غيولي عندي ناقص 5 جذر 49 غنعوضوها بشحال ب7. إذا هنا غنعوض هاد القيمة كلها، دونك ناقص 5 ناقص 7، وهنا ناقص 5 زائد 7. إذا الحساب الأخير اللي غادي نديرو، دونك عندي ناقص 5 نقصت 5 وعاودت نقصت 7، إذا أنا نزلت بشحال ب12، وهداك الشيء اللي غيخرج غادي يتقسم على جوج. دونك ناقص 12 إلا قسمناه على جوج تعني ليا شحال ناقص 6، وعاود تاني هنا ناقص 5 زدت ليها 7، إذا أنا نقصت ب5 وزدت 7، دونك شحال ولات جوج. ألوغ جوج على جوج، دونك جوج على جوج بتعطيني 1. إذا هكا ولات عندي القيمة ناقص 6 و1. إذا أنا تنقول ومن مباشرة ومن المعادلة تقبل حلين، دونك المعادلة تقبل حلين هما إذا ناقص 6 و1، أو بإمكان أننا نكتبو الرمز ديال مجموعة الحلول اللي تا هو متاح في المعادلات الرياضية اللي ممكن تلقاوهم هنا في هذا المثال. هنا مثلا راه غادي تلقاو الرمز المعادلات ديال المجموعة الحلول اللي يمكن لكم أنكم تستعملوه بشكل مباشر. إذا هذا كان ما يخص السؤالين الأول والثاني بالنسبة لهذه المعادلة. غادي نبقاو غادي بنفس الطريق وغنزيدو دابا السؤال الثالث. إذا السؤال الثالث اش جاو طلبوا في هنايا، دونك جاو طلبوا منا أننا نحسبوا حل للمتراجحة، وإلا جينا شفنا المتراجحة اللي طلبوا منا هي شبيهة بشكل أو بآخر بالمعادلة. يعني إلا جيت خديت هذه المعادلة نيت وجينا حطينا هنايا، دونك بالنسبة للحل هنا المتراجحة فغنلقاو واحد التشابه كبير ما بيناتهم. إذا المهم هذه الملاحظة بزاف الأسباب
غنحيدها تساوي صفر. اذا الى جينا شفنا فبحال اننا خدينا ناقص 6 ودينا للجهه الاخرى ولات هي 6. اذا هاد المتراجحه تكافئ، نحاولوا نديرو رمز ديال التكافؤ هنا بالنسبة للرموز الخاصة بالتكافؤ كومبرانسيب تيكون هنا بطبيعة الحال. إذا هنا تكافئ بطبيعة الحال نفس التعبير. نديرو هنا كونترول سي وهنا غنجيو نديرو كونترول في. دونك خصنا نعاود ناخد الرمز كونترول اكس. فوالا. اذا كاين تكافؤ ما بين هاد المعطيات. غير هنا بالنسبه لهاد القيمه غادي نحاولوا نحيدو هنا 6 غتولي صفر وهنا غتولي اش ناقص 6. اذا هاد المتراجحه اذا المميز من جديد معروف ولقينا بان دلتا كيدير كبر من الصفر. اذا هنا بحال عاودنا رجعنا لنفس السؤال السابق. اذا يعني مادام دلتا دونك لدينا، اذا انا ما غاديش نعاود نحسب دلتا، غنقول ليه نعلم ان انا حدوديه نفسها، نعلم ان مباشره غنقول ليه دلتا اكبر من صفر، نعلم ان دلتا اكبر من الصفر ومنه جدول إشارة الحدودية. إذا لأن أنا تيهمني فقط هذه الحدودية، عاد من بعد غنرجع للمتراجحات بقاو فيها، لأن المتراجحة هي فاش يكون أكبر ولا أصغر. إذا جدول إشارة الحدودية كيفاش غادي يكون؟ غيكون بالشكل التالي باش تفهموا اش بغينا نقصدو بجدول الإشارة. دونك إلا مشينا هنا جيسبر ما كنتذكرش واش حاطينو هنا، ما كاينش، ولكن ما عليناش غادي نحاولوا نخدموه بلي طابلو وغنحاولوا ما امكن ناخدو بشكل تقريبي. الوغ الجدول غيكونوا فيه جوج ديال المعطيات وغيكون عندنا جزء اللي هو نسبيا صغير. فوالا. الوغ هنا غيكون عندي التعبير ديال اكس، نحاولوا نغيرو حتى اللغة ونكتبو ديريكتومون. فهنا غيكون عندي اكس وهنا غيكون عندي التعبير ديال الحدودية اللي غنحاول نزيد هنا شوية في لاطاي حتى يعطينا الإمكانية اللي حنا باغيين. ممتاز. إذا هنا ممكن شوية لا ميزون فورم ماشي مهم بزاف، ولكن المهم أننا نخدمو على هذا المعطى. إذا هنا باش نفهمو أول حاجة، إذا الحدود إكس لاش تينتمي لآخ، ومتى نقول بأن إكس ينتمي لآخ غادي تعني بأنه تيكون فاش من المجال، في المجال من ناقص ما لا نهاية حتى زائد ما لا نهاية. إذا هنا غادي نمشي غادي ناخد لو سامبل اللي بغيت وغادي نحاول ناخد جمكيوز. دونك كان خصني نمشي لإيكواسيون وغادي نمشي لاش للرموز اللي حنا باغينهم. دونك غادي نقول له انسيري نوفيل إيكواسيون وهنا غادي ناخدو لانفيني وهنا بيناتهم دوك جوج الحلول اللي لقينا قبيله. الحل الاول كان هو اش، دونك غادي نحاول نمشي ندير ناقص 6 دونك ناقص 6 نعاود نزيد اسباس وندير هنا من بعد 1 ونمشي حتى لاخر المطاف باش نلقى مثلا هنا. دونك واخا شويه الطريقه ماشي مبدئيا هي اللي خصها تكون باش نخدمو في الوورد في هذا المجال، ولكن على العموم الوورد يمكن انك تكتب به النصوص الرياضيه كيف بغينا. دونك هنا غندير بلس لانفيني وهنا غادي ندير ناقص ما لا نهايه. نحيدو شويه ليسباس هنا باش يعاودو يرجعو كي بغيناهم. فوالا. اذا هنا ناقص 6 ناقص ما لا نهايه. اذا هنا مباشره غادي نحاولوا ناخذوا بعض لي دونك الخط اللي غيكون هنا بالنسبه لكل حاله ونحاول نحيد الايطاليك في هذا المعطى كامل باش الرموز اللي حنا غنخدموا بهم
ما يكونش فيهم اي مشكل. دونك غنحاول نحيدو منهم ايطاليك. وهنا غادي نحاول نرجع للناقص 6. فوالا. هنا غنحاول نديرو الخط الاول. يعني هنا غنحاول فقط نديرو الشكل ما يمكن يكون قريب للنتيجة اللي باغيين. دونك ناقص 6. او نتمنى انه يكون في، صراحة ما استعملتوش هاد الرمز هنا في ليزيكواسيون. نتمنى بانه يكون، كنعتقد بانهم جميع الرموز راه حاطينهم في هاد المجال. سوء الحظ هذا محال واش حطوه. اذا ما عليناش، حنا غنديرو غير خط ونكملو بنفس الشكل. اذا نديرو خط ونعاودو بنفس الطريقة. يعني حدا 1. هنا غيكون عندنا 2 خطوط. دونك هنا نعتبرو بان هنا فين تيكون 0 وهنا عندنا 1. اذا الى جينا فالحدوديه غتكون تيقول لنا قاعده كاينه دائما بسيطه كتقول لك يعني تكون عندك اشاره ا خارج الجذرين وعكس اشاره ا داخل الجذرين. اذا شنو هو خارج الجذرين؟ الجذرين هما ناقص 6 و 1. اذا في الداخل ديالهم غتكون عكس اشاره ا، غنحط هنا ناقص، وفي الخارج ديالهم غادي تكون عندنا زائد. اذا هنا مثلا غادي نعاودو ناخذ زائد، وهنا كذلك غادي ناخذ زائد. اذا وبهذا الشكل ولات عندنا اكس اشاره ا خارج الجذرين. نرجع دابا للتمرين. اش اللي بغاو؟ فهما في التمرين بغاو الحدوديه امتى غتكون موجبه. اذا تيبان ليا بان الحدوديه موجبه من ناقص ما لا نهايه حتى لناقص 6 اتحاد ما ياش مع 1 حتى زائد ما لا نهايه. اذا اخر المطاف ومن حلول المتراجحه غتكون بالشكل التالي. اذا غنمشيو من جديد ليزيكواسيون ديالنا وغادي نحاولوا نديرو اون انسيرسيون. وهنا بطبيعه الحال غيكون عندي اتحاد ديال جوج ديال المجالات اللي هما قلنا من ناقص ما لا نهايه حتى زائد 6. اذا انا غنستعمل في الاول لي كروشي. دونك هنا واضحين. اذا لي كروشي غنكتب ناقص ما لا نهايه حتى غنديرو فيرغول حتى ناقص 6. وغادي نديرو هنا قبل غادي نكتبو اس، يعني مجموعة الحلول تساوي. وهنا غنزيدو رمز الاتحاد هنا مباشرة حتى لاش. وهنا غادي نعاود نمشي بنفس الكيفية وغادي ناخد الرموز من 1 حتى زائد ما لا نهاية. اذا بهذا الشكل غادي يكون بإمكاننا أننا نكونوا جاوبنا على الأسئلة الأولى في هذا التمرين. بيبقى لنا السؤال الرابع غادي نحاولوا نرجعوا له في فيديو لاحق، هو التمرين الثاني. إذا هنا جمعنا 4 نقط اللي هما نقطة ديال النسب المئوية، نقطة ديال نقطة ونص ديال المعادلة، نقطة ونص ديال المتراجحة. اذا هذا كان كل ما عندنا في هذا التمرين. غنحاولوا نرجعوا ان شاء الله لتمارين لاحقه ان شاء الله.